السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا غيون ريفراكتير غيون ريفليشي، يعني لا فينومين ديال لا ريفراكسيون اي لا فينومين دو ريفليكسيون. كيف اللي كنشوفوا لي زونغل، يعني غادي نشوفوا مجموعه ديال الاشياء مهمه اللي كتوقع لنا. كاين في الكالكي ديال لي زانديس في ميليور ديفيرون بور واحد لو ديوبتر، يعني بور لار ولو والفير. من بعد الفيديو الموالي غادي نشوفوا لي لوا دي ديكارت، يعني بروميير لوا دوزيام لوا تروازيام لوا. غنشوفوا الريفليكسيون توتال لونغل ليميت، يعني لا باز ديال لوبتيك كامله غادي نشوفوها. يعني اي حاجه ان شاء الله غادي نخدموا عليها اللي غادي تحتاجوها في لوبتيك جيومتريك بالنسبه لجميع التخصصات. عندي واحد لو غايون ليمينو اللي كيتسمى غايون انسيدون. هاد لو غايون انسيدون اللي بالاحمر لاحظتوا معايا الفلاش، يعني كيحدد ليا لو سونسين غادي فين مشى ليا في هاد لو سيرفاس هذا اللي هويا اوريزونتال. هاد السيرفاس هذا الا لاحظتوا معايا عندي جوج ديال الاوساط، يعني كيقسم ليا جوج ديال الاوساط. اي سيرفاس كيقسم لك جوج ديال الاوساط كيتسمى ديوبتر. دونك الديوبتر هو اللي كيسيبار ليا دو ميليو، وغادي نشوفوا بانهم عندهم واحد لي زانديس ديفيرون. دونك هاد لو غيون انسيدون وصل ليا لهاد لو بوين هادي، يعني في هاد النقطه. هاد النقطه كتسمى بوين دانسيدونس، وعليها كنديروا واحد لا نورمال. هاد لا نورمال اون جيومتري كيكون بيربونديكولير، يعني متعامد ليا انا عندي ديوبتر غادي يكون متعامد معاه. الدور ديال هاد لا نورمال هذا يعني بيه باش كنحدو الزوايا ما بين النورمال ولي غيون، وهاد الزوايا كذلك باش نحدوهم يعني كنديروا واحد لي كالكيل. هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه. دونك تبعوا معايا. لو غيون انسيدون وصل ليا لو بوين دانسيدونس، درنا واحد لا نورمال. هنا كاينين جوج ديال الحالات اللي يقدروا يوقعوا، سواء هاد لو غيون غادي توقع ليه الريفليكسيون، يعني لو غيون كنقولوا ليه غيون ريفليشي، ولا لو غيون غادي توقع ليه الريفراكسيون كنقولوا ليه لو غيون ريفراكتي. كيفاش لو غيون ريفليشي لو غيون ريفراكتي؟ اول ظاهره غادي نتكلموا عليها اللي فيها غيون ريفليشي. هاد الظاهره هذه كتسمى الريفليكسيون. غيون ريفليشي الظاهره كتسمى الريفليكسيون، يعني هاد ديوبتر هذا كيولي يلعب لينا دور المرآة. الغيون كينعكس لينا كيرجع. بينما الظاهرة الثانية فيها لو غيون ريفراكتي كتسمى الريفراكسيون، يعني لو غيون كيخترق ليا هاد ديوبتر وكينكسر، ولكن كتوقع لي واحد لا ديفياسيون، يعني كيتغير المسار ديالو، ما كيمشيش ليا نيشان سون ديفياسيون. كيتسمى لو غيون قلنا ريفراكتي الظاهرة، يعني الفينومين الريفراكسيون. هادو هما الحالات اللي كاينين. دابا غادي نتقل معكم لي زونغل. ديما و توجور لي زونغل كيكونوا ما بين لو غيون اي لا نورمال، توجور يعني ما بين غيون انسيدون ولا نورمال بزاويه، ما بين الغيون ريفليشي ولا نورمال، ما بين الغيون ريفراكتي ولا نورمال. كيف كتلاحظوا معايا هنايا توجور لونغل كتكون ما بين لو غيون اي لا نورمال. عمركم ديروا لونغل ما بين الديوبتر ولو غيون خطا. كيف ذكرنا لكم الا كان عندنا ديوبتر، يعني شاك ميليو عنده واحد لانديس، هذاك لانديس هو ان. لا خاصكم تعرفوا بان في الهواء دون لير سرعه الضوء في الفراغ هذه راه معروفه، هي 3 في 10 و8 متر في سكوند موانزا ولا متر على السكوند. اما سرعه الضوء في الفراغ، اما بالنسبه إلا كان عندنا الماء، يعني سرعة الضوء في الماء كتراوح تقريبا يعني 2.25 في 10 و8 متر في سكوند موانزا. أما إلا كان عندنا الفار يعني الزجاج، سرعة الضوء في الزجاج environ 2 fois 10 على puissance 8 متر في سكوند موانزا. دونك عطيناكم ديال لو فيد ديال لو وديال الفار، الهواء والماء والزجاج. باش نحسب هاد لانديس اللي هو ان، شنو كيساوي ليا؟
سي على في. هاد سي هي سرعة الضوء في الفراغ. سرعة الضوء في الفراغ كتساوي 3 في 10 أس 8 متر في سكوند موان زا. عقلو عليها. اما هاد في قالك هي السرعة ديال الضوء دون لو ميليو كونسيديري. يعني نتايا بغيتي تحسب لانديس ديال لو، هاد لا فيتاس غادي تعطيها الفيتاس ديال لو. مثلا بغيتي تحسب هاد ان ديال الفار، هاد في هادي غادي تعطيها الفيتاس ديال الفار اللي هي 2 في 10 أس 8 متر في سكوند موان زا. اما بالنسبه ديال لير هادي راه معروفه كتساوي 1. علاش؟ لان كناخدو السي هي سرعه الضوء في الفراغ وكنقسموها على لا فيتاس، يعني كناخدو دلار يعني سرعه الضوء في الفراغ هي نفسها، يعني كنديرو 3 في 10 أس 8 على 3 في 10 أس 8 كتعطيكم 1. كيف شرحنا لكم دابا بغينا الانديس ديال لير كيساوي سي سور في ديال لير، يعني سي هي سرعه الضوء في الفراغ كتساوي 3 في 10 أس 8. اما هادي في ديال لير يعني الفيتاس ديال لير هي سرعه الضوء في الفراغ كتساوي 3 في 10 أس 8، يعني الانديس ديال لير كيساوي 1. بالنسبه للماء نفس العلاقه، هاد السي هادي ديما توجور هي سرعه الضوء في الفراغ اللي كتساوي 3 في 10 أس 8. غير هنا خدام في اللو كتاخد الفيتاس ديال لو هي 2.25 في 10 أس 8، يعني هنا اللي حسبتو هاد ان ديال لو غتعطيكم 1.33. بالنسبه للفار نفس الشيء ونفس القاعده، غير هنايا غادي ناخدو الفيتاس ديال الفار اللي هي 2 فوا 10 على بيسونس 8. الا حسبتو غتلقاو ان ديال الفار كتساوي 1.50. بالنسبه للانديس راه سون ديمونسيون، يعني ديمونسيون كتقسمي على واحد ديمونسيون يعني كيتختزل سون ديمونسيون. كيف شرحنا لكم عندي واحد ديوبتر كيسيباغي لينا دو ميليو، كل ميليو عنده واحد الانديس ديالو. هاد ميليو يعني يقدر يكون الهواء، يقدر يكون الزجاج، يقدر يكون الماء. السلام عليكم، ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا بروميير لوا دو ديكارت، دوزيام لوا دو ديكارت، تروازيام لوا دو ديكارت، كذلك الريلاسيون entre les angles avec les indices. بالنسبة للفيديو السابق شفنا rayon incident، rayon réfléchi، rayon réfracté، يعني لا فينومين ديال ريفليكسيون، فينومين ديال ريفراكسيون نورمال اش كنديرو الديوبتر اللي كيسيباري دو ميليو d'aindices ديفيرون. شفنا لي زانديس، شرحنا الغولاسيون ديالهم بالنسبة للير الفار واللو. هاد الفيديو هذا غادي يكون متعلق كيف ذكرت لكم première loi de Descartes, deuxième loi de Descartes, troisième loi de Descartes, relation avec les angles et l'indice. نبداو على بركة الله. première loi de Descartes شنو كيقول لي هاد اللوا؟ بكل بساطة le rayon réfracté et le rayon réfléchi appartient au plan d'incidence. بالنسبة لهاد le rayon réfléchi وهاد le rayon réfracté قالك كينتميو لينا le plan d'incidence، يعني هاد الديوبتر هذا افيك هاد لا نورمال حتى هويا مع هاد لو غايون انسيدونس هما كينتميو لينا لهاد لو بلون دانسيدونس. هذا هو بروميير لوا دو ديكارت، يعني كيتحط كوم دي كيسيون دو كور فقط، مفيش دي كالكيل. بالنسبه لدوزيام لوا دو ديكارت كيكون متعلق بلا ريفليكسيون، يعني كونسيرني لو غايون ريفليشي، بحيث هاد لو غايون انسيدون منين كيوصل ليا هاد الديوبتر، هاد الديوبتر هذا في هاد لوكا كيولي عبارة عن مرآة، يعني لو غايون كينعكس في هاد لو ديوبتر هذا، يعني كيخرج واحد لو غايون ريفليشي، ما كتوقعش ليه الريفراكسيون، يعني كاع ما كيخترق لينا هاد الديوبتر كيرجع الديوبتر، لانه كيتعتبر لينا هاد الديوبتر كوم مروار، بحيث هاد الزاوية E1 ما بين لو غايون انسيدون او لا نورمال كتساوي الزاوية ما بين لو غايون ريفليشي افيك هاد لا نورمال هذا، يعني E1 بريم كتساوي E1. هاد E1 هنايا راه هي E1 بريم، بما انها كتساوي هاد E1 راه درناها E1. هذا هو دوزيام لوا دو ديكارت، يعني كيكون متعلق لينا غير بلا ريفليكسيون، بحيث هاد الزاوية هادي كتساوي هاد الزاوية هادي بكل بساطة. دابا غادي ننتقلو تروازيام لوا دو ديكارت، يعني لا ريفراكسيون كيكون متعلق ليا بلو غايون ريفراكتي، يعني غير بلو غايون اللي انكسر ليا.
كنطبقو هاد الغولاسيون هادي، لان لو غيون جاني من واحد لانديس ان ان ومشى ليا واحد لانديس ان دو، ولكن هداك لو غيون ريفراكتير راه انكسر، راه وقعت لي واحد لا ديفياسيون. كنطبقو هاد الغولاسيون هادي، كناخدو ان ا سينيس اي ان، يعني لانديس هاد ان ان سينيس هاد الزاوية اي ان كيساوي لانديس ان دو اللي فيه هاد الزاوية اي دو، يعني ان دو فوا سينيس اي دو. ولكن بارفوا هاد لو غيون ريفراكتي كيكون كونسيرني دوزيام لوا. علاش كونسيرني دوزيام لوا؟ دونك هنا خاصكم تخدمو اللوجيك ديالكم والمنطق ديالكم وانتوما فهمتو معايا هاد لي بارتي هادو كيفاش غيون ريفراكتي كونسيرني دوزيام لوا. ولكن انا قلت لكم تروازيام لوا دو ديكارت متعلق لينا بلو غيون ريفراكتي. دابا كنقول لكم انه يقدر بعض الحالات يكون متعلق بغيون ريفراكتي. دونك شمن حاله؟ دونك فكروا فيها مزيان. الحاله اللي كيكون فيه هاد لو غيون ريفراكتي كونسيرني دوزيام لوا، منين كتكون هاد اي ان كتساوي اي دو، يعني لو غيون كيخترق ليا هاد ديوبتر سون ديفياسيون، وإلا مشى ليا سون ديفياسيون هاد لونغل هادي كتساوي هاد لونغل هادي، واخا عندي غيون ريفراكتي عندكم تمشيو تقول له راه تروازيام لوا طبق هاد الغولاسيون. لا، علاش؟ لان هنا الا طبقتي هاد الغولاسيون سينيس اي ان راه كتساوي سينيس اي دو، ها هي مشات تختزلات. واش ان ا كتساوي ان دو؟ لا، حيت هنا راه عندك الديوبتر راه كيف شرحنا ليكم كيسيباري لينا دو زانديس اللي هما ديفيرون، يعني ان ا كتكون ديفيرون ان دو. هادي يعني كتوقع بيزار. المهم نتوما باش تفهموا ليك كاملين اللي كاينين هادو هما اللي كاينين. بالنسبه للوا دو ديكارت يمكن لي نخرجوا منه ان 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 دو ونخرج منه كذلك اي ان اي دو. غير بالنسبه لاي ان هنايا هادي راه معروفه، كتخرج اول حاجه سينيس اي ان كتساوي ان دو سينيس اي دو على ان ان. بغيتي طير هاد السينيس باش يبقى لك هاد اي ان كتدخل الارك سينيس، ولا كتلقى في الآلة الحاسبة سينيس موانزا بحال يعني اللي دخلنا الارك سينيس على السينيس كيطير داك السينيس، ولكن اللي دخلتي في الطرف شي الطرف الاخر كندخلوه. غير باش تعرفوا راه من هاد الغولاسيون كنجبدو منها هادشي راه ساهل، ولكن انتبهوا في الامتحانات الآلة الحاسبة ديما تكون بالدوغري ما تكونش بالراديان، حيت ماشي مرة وماشي جوج ماشي ثلاثة، بزاف ديال المرات الطلبة كيديروا اغلاط، يعني كيخرجوا عند راسهم راه جاوبوا صحيح ولكن ما كينتبهوش بان الآلة الحاسبة راه مبرمجة على الراديان، وهي خصها تكون مبرمجة على الدوغري، لان التمارين كيتعطاو بالدوغري ماشي بالراديان. دابا غادي نتسقروا واحد الحاجة مهمة اللي غادي نشوفوها في بزاف ديال الفيديوهات. لاحظوا معايا هي راه ساهلة، قالك الا كانت ان دو صغار من ان ان الوغ اي دو كبر من اي ان. شوف معايا من هنايا لانديس ان دو صغير الزاوية ديالو كتولي كبيرة، العكس فلوكا هاد الزاوية اي دو كبيرة دونك كنقولو لو غيون va s'éloigner de la normale، يعني الغيون كيبعد لينا من النورمال حيت الزاوية كبيرة. الحالة الثانية العكس، هاد ان دو كبار من ان ان، يعني هنا الزاوية اللي كاينة في هاد لانديس ان دو العكس غادي تولي صغيرة. كنقولو لو غيون va se rapprocher de la normale، يعني غادي يقرب من النورمال. غادي ندير لكم لا ديمونستراسيون ديال هادشي. كنطالقوا من اول حاجه تخوازيام لوا دو ديكارت اللي هو هذا. شوف من هنا خرج لي هاد ان ا على ان دو كتساوي سينيس اي دو على سينيس اي ان. هنا خدينا سي ان ا سوبيريور ان دو ولا خود ان دو سوبيريور ان ا بحال المهم خدينا حنا ان ا سوبيريور ان دو، يعني هاد ان ا على ان دو راه كبر من واحد. علاش؟ حيت هاد ان ا راه كبار من ان دو، وبما ان ان ا على ان دو ستريكسيون كبر من واحد بالنسبه لهاد لوكا راه حتى سينيس اي دو على سينيس اي ان راه كبر من واحد حيت هادو متساويين. من هنايا غادي نجبد هاد سينيس اي دو، يعني هاد سينيس اي ان غادي نضربها في واحد،
غادي تعطيني سينيس اي دو سوبيريور ستريكتومون سينيس اي ان. راه غادي تبقى لك اي دو سوبيريور اي ان، يعني توجور. علاش؟ لان لا فونكسيون سينيس كتكون كرواسونت. شوف عندك ان ان كبر من ان دو، هنا اوتوماتيكمون العكس، الزاويه اللي كاينه في لانديس ان ان وهنا في هاد الحاله عندنا ان ان كبير، دونك الزاويه ديالها غادي تكون صغيره. هادشي اللي كاين، داكشي ساهل وبسيط. وبالنسبه للحاله الثانيه الا كان هاد ان ان صغر من ان دو، العكس صحيح، يعني الزاويه ديال ان ان في الحاله اللي كان هنايا صغيره، هاد الزاويه ديالو غادي تكون كبيره من. السلام عليكم، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لونغول ليميت ريفليكسيون توتال، يعني كذلك لي كالكيل اللي كيستعملوهم في التمارين. مباشره بعد هذا الفيديو غادي تلقاو التمارين. اول حاجه غادي نبداو بها هي اونغل ليميت. اونغل ليميت شوف من خلال هذا الشكل، لونغل ليميت هي الزاويه ما بين لو غيون انسيدون مع هاد لا نورمال هذا، ولكن هاد لو غيون انسيدون منين كيوصلني لهاد لا سيرفاس ديال هاد لو ديوبتر، على سبيل المثال هنا عندي ديوبتر بلون، لو غيون كيخرج كونفوندي مع هاد الديوبتر هذا، يعني ما كتوقع لا ريفليكسيون، يعني لو غيون ما كيرجعش للفوق، ما كتوقع لا ريفراكسيون، يعني لو غيون ما كينكسرش وكيمشي في الميليو التحتاني. اون فوا كيوصل هاد السيرفاس ديال الديوبتر كيمشي كونفوندي معاه. هذه هي اونغل ليميت بكل بساطه. بالنسبه للريفليكسيون توتال، ريفليكسيون توتال مي كيجيني واحد لو غيون انسيدون كيوصل ليا الديوبتر هاد لو بوين هادي، هاد لو غيون ما كيخترقش ليا هاد السيرفاس هذا، الديوبتر ما كيخترقوش، كيرجع كيوقع ليه واحد الانحراف. ملي كيرجع ليا هذيك الزاويه ما بين لو غيون انسيدون مع لا نورمال كتساوي الزاويه ما بين لا نورمال و لو غيون اللي خرج ليا به. هذه هي الريفليكسيون توتال بكل بساطه. دابا غادي نوريكم كيفاش كتوقع ليا الريفليكسيون توتال. غادي نمشي معكم بحاجه بحاجه. اول حاجه اللي خاصكم تعرفوا هو هاد لانديس ان ان اللي فيه لو غيون انسيدون كيكون كبار من لانديس الاخر اللي هو ان دو، لان كيف ذكرت لكم هاد الديوبتر كيسيباغي لك دو ميليو دانديس ديفيرون، يعني هاد لانديس ان ان كيكون ديفيرون هاد لانديس ان دو. علاش درنا هاد الكونديسيون هادي؟ كيف شرحنا في الفيديو السابق، عندي ان ان كبيره، دونك الزاويه ديال غيون انسيدون مع لا نورمال غادي تكون صغر من الزاويه في لانديس ان دو ديال غيون ريفراكتي مع لا نورمال. اما هنا راه باقي ما وقعاش لينا ريفليكسيون توتال، حيت هاد لونغل ليميت كبار من الزاويه ديال غيون انسيدون. دونك عقلوا على هادي، لانديس ان ان خصو يكون كبار من لانديس ان دو. علاش؟ باش الزاويه ديال غيون انسيدون في هاد لوكا عندها لانديس ان ان كبير، دونك الزاويه خصها تكون صغيره، باش هنا يوقع العكس، هاد الزاويه هادي تكون كبيره. يعني كل ما كبرنا هاد الزاويه ديال غيون انسيدونس بالنسبه لهاد الزاويه ايدو كتزيد تكبر حتى كتوصل لينا لونغل ليميت وكتفوتني لونغل ليميت وكنحصلوا على الريفليكسيون توتال. دونك هذه الحاله الاولى، عندي لونغل ليميت كبار من لونغل انسيدونس. بالنسبه لهاد الزاويه هذه راه اي ان، اما لونغل ليميت راه كبار من اي ان في هاد الحاله. علاش؟ لان اي ليميت كيف شرحنا لكم مثلا غادي تكون هنايا، اون فوا غادي توصل هاد الديوبتر هذا يعني غادي تخرج كونفوندي معاه. بالنسبه لهاد الحاله غادي نشوفوها دابا، خاصك تعرف بان ان ان خصها تكون كبر من ان دو. الحاله الثانيه نفسها، غير هاد الزاويه اي ان زدنا كبرناها واحد شويه، بقات هذيك اي ليميت كبر من اي ان، زدنا كبرناها واحد شويه. لاحظ معايا شنو وقع لغيون ريفراكتي، يعني الزاويه اي دو زادت كبارت، يعني عاوتاني فلوكا اللي غادي نزيدو هاد لونغل انسيدونس غنكبرو واحد شويه، عاوتاني هاد لونغل هادي ايدو غتزيد تكبر واحد شويه. دونك دابا غادي ننتقلوا للحاله اللي كتولي اي ان كتساوي اي ليميت. دونك هنا حصلنا على لونغل ليميت. ملي كنحصلوا على لونغل ليميت الغيون انسيدون ملي كيوصل الديوبتر كيخرج كونفوندي مع لو سيرفاس هذا، مع هاد الديوبتر هذا. الحاله الاخرى اللي بقات لينا هو هاد لونغل انسيدونس كتكون كبار من الاي ليميت.
اون فوا تولي كبر من اي ليميت كتوقع عندنا الريفليكسيون توتال. كيفاش؟ لاحظوا معايا، ها لونغ انسيدونس هي هادي على سبيل المثال، ها هو لو غايون جاي، دونك لو غايون هنايا دار لي واحد الزاويه اخرى، ها هي هادي الزاويه اللي درتها بالاحمر بالنسبه لاي ان ولات كبار من اي ليميت. اون فوا غادي تولي كبر من ليميت غتوقع لي الريفليكسيون توتال، يعني لو غايون غادي يخرج ليا بحال هكايا. دونك على سبيل المثال باش نوضحوا لكم هذا الرسم مزيان، فلوكا الا كان عندي اي ان كبار من لونغ ليميت كتوقع ليا الريفليكسيون توتال، بحيث هاد الزاويه هادي كتولي كتساوي هاد الزاويه هادي، كيولي يلعب ليا هاد الديوبتر هذا كوم ميروار. دابا غادي ننتقلوا بالحالي الا عندي شي تمرين، يعني كيفاش انا غادي نعرف واش عندي الريفليكسيون توتال ولا لا. اول حاجه كنبداو منها هي غولاسيون دو ديكارت ان ان سينيس اي ان كتساوي ان دو سينيس اي دو، وهنايا كنخدم بالنسبه لهاد الكا هذا، كنخدم في هاد الحاله، يعني الزاويه اي ان كتساوي اي ليميت، يعني كنخدم في الحدود، ما كتوقع ليا لا ريفراكسيون لا ريفليكسيون. باش نخرج هاد الزاويه اي ليميت ومن بعد غادي نقارن الا كانت اي ليميت كبر من اي ان شنو غادي نقول، ولا كانت اي ليميت صغر من ان شنو غادي نقول. دونك بالنسبه للزاويه اي ان قلنا كتساوي اي ليميت، يعني خدامين في الحدود. اما الزاويه اي دو راه كتساوي بي سيغ دو، ها هي كيف كتلاحظوا معايا الزاويه اي دو راه كتساوي بي سيغ دو. غادي نعوض، غادي تبقى لي ان ان، دونك سينيس اي ان هي سينيس اي ليميت كتساوي ان دو سينيس اي دو عوضناها بي سيغ دو، كنعرفوا بان سينيس بي سيغ دو هي واحد. غادي تبقى لكم ان ا سينيس اي ليميت كتساوي ان دو، من هنا غادي نخرج سينيس اي ليميت كتساوي ان دو على ان ان. الا بغيت نخرج هاد اي ليميت كندخل الارك سينيس في الطرف والارك سينيس في الطرف، غادي نحصل على اي ليميت كتساوي ارك سينيس ان دو سيغ ان ان. دونك دابا هنايا لقيت الزاويه اي ليميت. يعني في التمارين اول حاجه خاصك تجبدها هي هاد اي ليميت، ضروري خاصك تحسبها. ملي كتحسبها كتلقاها كتساوي واحد لا فالور، كتقارنها بالزاويه اي ان. الا كانت اي ان صغار من اي ليميت كتقول كاينه الغيفراكسيون، يعني لو غيون مي غيوصل الديوبتر غيختارقو. اما فلوكا اللي كتكون اي ان كبار من اي ليميت كتقول لهم الغيفراكسيون توتال، يعني لو غيون غادي يرجع ما غاديش يخترق ليا الديوبتر. بالنسبه للارك سينيس راه معرف على ناقص واحد وواحد، يعني الاعداد ديال ان دو على ان ان خاصهم يكونوا في هاد الانترفال هذا، يعني يكونوا كيساوي واحد ناقص واحد، ما يفوتوش لك واحد، وكذلك ما يفوتوش لك عاوتاني يمشيو لك ناقص جوج ناقص ثلاثة. يعني فاش غدير بآلة حاسبة ما يمكنش، يعني ما يمكنش تحسب لك. مباشرة من بعد هاد الفيديو غادي تلقاو التمارين ديال ريفليكسيون توتال ولونغ ليميت مباشرة من بعد هاد الفيديو هذا باش تفهموا هادشي مزيان. بالنسبة للتمارين غادي تلقاو انني كنخدم بلاندا، راه حتى هي لونغ ليميت. غادي تلقاو شي تمارين كيخدموا لاندا سوا اي ليميت سوا لاندا كاختصار، يعني بلا ما نبقى ندير هذيك اي ليميت كندير لاندا هي لونغ.